ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الخير. النهارده ان شاء الله هنقضي يوم في البحر. حبيت ان انا ابدا معاكم بتجهيزات وكده. عملت حاجتي خلاص، حطيتها في العلب، طبعا سبتها تبرد خالص، بعد كده حطيتها في العلب. العلب بتاعتي، الفاكهه في العلب، كل حاجه الا التفاح الوحيد اللي ما لقيتلوش مكان. ما لقيتلوش علبه يعني تيجي على مقاسه وكده. ودولت كده العلب دي، العلبتين دولت كانوا بتوع جيلاتي، يعني كان بتاع يحيى، وانا بصراحه ما رضيتش ارميهم، قلت هينفعوني جدا في اليوم ده. وفعلا نفعوني. حطيت فيهم الشاي والسكر ومقفولين كويس جدا ومحكمين جدا، ما بيتفتحوش بسهوله. يعني لازم تاخدي وقت كده عشان تفتحيهم. حتى حاولت هنا افتحها لكم مش عارفه خالص. لازم افتحهم بايدي الاتنين وجامد وفيهم تكه كده حلوه، يعني كويس جدا نفعوني، لان انا مش عايزه اخد حاجه ازاز وانا رايحه، عايزه اخد حاجتي كده تكون كلها بلاستيك اهوت. ودول المعالق بتاعتها كمان، بصوا الغطا من جوه. طبعا انا واخده كيس فيه سكر كمان، لكن ده اللي انا هطلعه، يعني كيس السكر العادي، لكن انا دوت انا هطلعه بس هينفعني. يعني اطلعه كده وقت ما نكون عايزين، ما اطلعش الكيس كله يتبهدل او يقع مني او حاجه. الصلصه برضو حطيتها في ازازه لوحدها زي ما انتم شايفين اهو كده، عشان ما تحمضش المكرونه بتاعتي وتفضل معايا لغايه اخر اليوم. وهو يا بنات كده معايا الاطباق بلاستيك طبعا عشان ما تتكسرش مني. وكده كده الاكل هيبقى بارد، يعني مش هيبقى سخن. والشوك ومعلقه صغيره. ومعايا برضو هنا الكوبايتين ازاز وكوبايتين بلاستيك. حاولت ان انا ما اكترش من الازاز عشان خاطر ما يتكسرش. وده الطريق خلاص، يعني كنا داخلين على البحر، ما حبيتش ان انا اجيب لكم من اول الطريق ويبقى طويل عليكم ممل، لا حبيت اجيب لكم كده واحنا خلاص داخلين على البحر. خلاص الصف التاني دوت اللي هو اللي عكسنا، عكس العربيات دوت ده طريق البحر، ودي ستانلي اهو. يعني حبيت برضو ان انا اختصر لكم على قد ما اقدر، يعني الحاجات اللي هي هتعجبكم وكده. دي طبعا البوابه بتاعت شبكه وسناره، اللي انتوا هتشوفوه حتى كده في الفيديوهات بعد كده. مكان كده الناس بتقعد فيه في وسط البحر، زي هو عامل زي ممر كده طويل، والناس بتقعد فيه كراسي تبع يعني الكافيه دوت وكده. الناس بتقعد فيه، طبعا مكان تحفه والفيو بتاعه تحفه جدا، وخصوصا بالليل، يعني الاخص بالليل. احنا كده اهو، دي البوابه اهي انتوا شايفينها. بصوا يا بنات، حبيت اوريهولكم من فوق اهو، المنظر تحفه. ده السلالم هننزل منها، ندخل من البوابه ننزل على الشط. ده مقسوم لاتنين، النص ده احنا مش هنقعد فيه، احنا هنقعد في النص التاني اللي هيبقى مقسوم، اسمه شبكه وسناره زي ما قلت لكم، اللي هو الممر دوت الناس بتقعد فيه. مكان تحفه برضو هتشوفوه. انا قلت ما ينفعش يجي المغرب كده والغروب وما اوريكمش منظر الغروب، مش باين كمان جماله الكامل اللي انا كنت شايفاه ونفسي اوريه لكم. مش عارفه، بصوا كده شايفين كده الممر اللي في النص اللي هو او المكان اللي في النص كده لونه ابيض والناس قاعده فيه، احنا قاعدين بعديه، يعني بعديه على الشمال كده. مع الاسف مش هعرف، ما عرفتش ان انا اصوركم، بس على قناه يحيى باين اكتر. وده النص ده برضو تحفه ومفتوح اكتر. وده بعد الغروب خلاص والليل دخل علينا، كانت حوالي هنا الساعه 8 كده. تحفه المنظر. وطبعا ستانلي من تحت المنظر تحفه ومن فوق تحفه، لكن الجمال فوق غير جمال تحت، بس الاتنين اجمل من بعض. وهو كده دوت. كان خلاص فاضل حاجات بسيطه ونروح. كان يوم كان جميل، كان عايزكم معايا بصراحه، كان نفسي حبايبي كلهم يبقوا معايا. اتمنى تروحوا وتجربوا كده يوم هناك، هيعجبكم جدا.